اهلا فيكم بحلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اليوم اكيد دغري لاحظتوا في كرسي فاضيه لانه عم نبلش من هلا ورايح اعرض لكم حلقات بيكون عندي ضيف بيحكي معنا عن البرودكت. واول ضيف اليوم معي ملحن موسيقي بيعزف من اهم عازفين بيانو بالعالم، عنده هو كمان بنلاقيه بعالم الرياضه، عامل كونسيرات بالعالم كلهم، مسكر فول روم. يعني حظنا حلو كتير انه اليوم قبل يكون معنا كأول ضيف. اليوم بدنا نشكر جي مانوكيان. هاي خليل. جي مانوكيان، ميرسي كثير اول شيء لانك معنا كأول ضيف بحلقه اريبيا انبوكسينج. بالعكس انا I'm a fan و I follow your show وشي بيطير العقل و I'm happy I'm with you today. يعني ميرسي كثير. يعني مين ما بيعرف جي مانوكيان، صار له 15 سنه بعالم الموسيقى، الله عليم كم ألبوم ناجحين، مسكر كونسيرات وين؟ بأستراليا، بالكويت، بدبي، بلبنان، بلندن، بسنغافور، بالإمارات، بمكسيكو، يعني أمريكا، يريفان، بيروت أهم شيء، وبيروت أكيد أهم شيء، لبنان يعني كله، يعني مش بس بيروت. وكمان يعني بركي ما في كتير ناس لأنه كلهم بيلحقوك كرمال الموسيقى بيعرفوا إنه كنت لعيب باسكت بول بروفيشنال بالهومنتمن، وبعدين كنا تدير النادي ربحنا فيه كل البطولات، ووقت درت النادي ربحتوا فيه كل البطولات. يعني عن جد حظنا حلو كتير انه جي معنا اليوم. جي عندك البوم جديد نازل عن قريبه؟ مزبوط. يعني بتعرف صار لي فتره طويله ما نزلت البوم. اخر البوم لإلي نزل مع سوني ميوزك كان بال 2014 نوماد، اللي كمان قبل نمبر 1. ومن وقتها لهلا I've been touring. انا بدق اكثر من 70 حفله بالسنه. هلا هالسنه ما كثير دقينا، بس استفدت من الوقت واشتغلت على البوم الجديد يلي اذا الله راد ناطر بس هيك الاجواء شوي تروق لنظهره. يلا وبركي بتعطينا شي لينك بركي نقدر نعمل بريفيو. يا ريت رح نعطيكم اكيد لجمهور اريبيا انبوكسينج. على كل حال بعد اخر شغله قبل ما نقطع الايتم تبع اليوم، هو انه بعرف انه عم تشتغل كثير على الارض مع اسوسيشن اسمها ليبانون اوف تومورو، عم بتساعده بعد الكارثه اللي صارت بمرفق بيروت باربع اب. واول شيء برافو، ميرسي كثير، لانه بنشوفك على الارض في كثير ناس بيحكوا انه بدهم يساعدوا بس ما بينزلوا على الارض، انت على الارض كل يوم. وبعرف انه عملت غنيه مع وايكليف جون اللي هو كتبها كرمال بيروت وكرمال لبنان وكرمال يساعد، وانت لحلتها and you produced it. كل البروسيدز رايحين وبدنا نشكرك هون كثير. انا قدرت نساعدك شوي. You did an amazing job. وكمان حنحط لكم اللينك تبع هالفيديو على اريبيا انبوكسينج from the niceness of جي مانوكيان ووايكليف جون تقدروا تحضروها، بركي اذا قدرتوا تساهموا وتساعدوا لبنان اوف تومورو. بلا ما نتاخر، خلص تاخرنا كفايه اليوم، خلينا نحكيكم عن البرودكت اللي بدي اعمل له انبوكسينج اليوم. برودكت اوبفيسلي خاصه بعالم الموسيقى وبعالم التلحين والكومبوزينج، بيساعد عنده كذا يوسج، مشان هيك كمان حبيت انه جي يكون هون تناخذ رايه. اليوم حاحكيكم على الوودجر ايدج ستراب. خلينا نبلش. اريبيا انبوكسينج لكن مع جي مانوكيان وخليل ذا مانوكيان ميوزك والوودجر هابتيك ستراب فور جيمز اند ميوزك. لكن هيدي اتس ستراب جي، بعدها كان طالع موديل جديد، موديل قديم هلا طلعوا كان اسمه الوودجر، هلا طلعوا الوودجر ايدج. اتس ماشين اذا بدك واحد بيحطها على حاله وبيقدر يحس الموسيقى، يعني كيف بيحس البيس، بيحس يعني اكسبيرينس جديده كيف عم نسمع موسيقى اما عم نلعب العاب. وبالاحرى بتعطي هالاكسبيرينس تبع البيس اللي وقت واحد بيكون البلس بكونسرت. يعني كمان بعتقد لواحد وقت عم بتلحن وتكتب موسيقى، اذا بدك تعرف كيف الناس حتحس هالموسيقى بواحد من الكونسيرات تبعك، بركي فيها تساعد. على كل حال خلينا نجربها. يلا لكن حنعمل لها الانبوكسينج. نفتحها. هيدي مش عايزينها بقى، احنا قلنا بالعاده بنكبها. نفتحها بنشوف بالاول هون عنا انستولينج شوية، هيدي حلوة كتير، شوية مانيول. اوكي هون بنشوف وين فينا نحطها، في كذا مطرح فيها تنحط around the chest, on the waist، اما against your spine بظهرك. بعتقد هول كل المحلات اللي واحد بيحس الفايبريشن مزبوط. وخلينا نفتحها. خليك
يعني تفتحها. انا حاسس حالي مثل نوال اليوم. على كل حال هيدي انت اول ضيف معنا، وانت هي معقول تعوزها وبعد ما في منها كثير بعدها طالعه. هيدي هديه هي لك بقى عم تفتح اللي على لك بقى عاده. اوكي خلينا نحطها على جنب نشوف بس شو بيجي بالعلبه. عندنا هون تشارجنج كيبل وجاك كيبل بيعطونا معه auxiliary وعندنا USB-C to USB for charging، وهيدا بس بالعلبة and a bag Woodger for transport. كثير منيح. وبنفتحها لكن it's a strap. بنشوفها شو اول شو انت عاده. هلا اول شيء ديزاين از بيوتيفول، اهم شيء. ذا ماتيريال از فيري نايس، خاصه هون هذا الافكت كثير حلو، اللون الكبر يعني it doesn't look like a toy, it looks like a serious instrument. This is very important. البلاج هون الكليبس is كمان it's nice, the quality is very nice, the quality of the plastic كمان. اول فيل انه it's nice. اول فيل انه it is بنحس فيه شوي it is a serious وهون بحط لنا sensation up sensation down volume up and down والبلوتوث. خلينا نعمل له كونكت، وهون بنشوف بعتقد عندنا دغري الستراب اللي فينا نظبطه حسب كل واحد قياسه، نكبره اما نصغره. تو كونكتد هون بس تنشوف شوي بنفرجي مصطفى على الكاميرا. هون عندنا البلوج للهيدفونز، هون عندنا الشارجر، وهون عندنا ميوزك اوت، ومن هون عندنا الباور اون بutton والبلوتوث. لكن دورناها وهلا حنتاكد انه عامله كونكشن مع التليفون. لكن بنفوت بلوتوث ووجر ايدج ستراب، هون بحط لنا كونكتد، يعني صرنا كونكتد. ثاني شيء اكيد كل الناس كل واحد عنده الهيدفونز تبعه. اكيد انت وقت بتالف وقت بتلحن عندك الهيدفونز تبعك. انا عاده بستعمل انا كمان البوز انت كمان، لكن the exact same بس غير لون عندنا. اما خلينا بالاول نحطها عليك. لكن مثل ما قلنا بتخيل انا رح فضل حتى ايدر على السباين من ورا. خلينا نحطها من قدام حطها على الصدر. حطها على الصدر. بس انا بنصح يا تحطوها على الصدر يا كمان على السباين. السنسيشن بالسباين يلي اكثر شيء يعني يو جيت ات. وخلينا هلا نحط لكن هيدي لكن خلينا نحط ونلعب موسيقى. بيقولوا turn the volume on the maximum. تيست مع جي مانوكيان. لكن حطينا لك موسيقى فيها بيس، شو عم بتحس؟ هيدا هون بتقوي الافكت. خلينا نقوي الافكت على الماكسيموم. وشو عم بتحس؟ كول. ايوه feel all your body. ايه عم بعيط؟ عم بتعيط، بس انه عم بتحس الموسيقى يعني كانه لا اتس اميزنج. يو فيل ايه بتحس حالك بالكونسرت، كانك بالكونسرت عن جد. هاي لإلي معي، هاي لك هديه. يعني عن جد انه اتس يوسفول. وفينا نشوف كمان بكذا شغله، مثل ما اذا عم واحد بيلعب جيمز اصلا when the bass kicks in هيدي للجيمز. وهيدي كمان بعتقد منيحه للجيمرز، انه اذا بتلعب جيمز بعتقد بتصير تحس انه اكثر. اذا هي اكثر بتصور معموله للجيمنج، بس اتس فيري جود اولسو فور يعني لايف سنسيشن. بقى هلا جي عم بيجربوا مع جيمنج. نحن كل الجيمرز شو يعني كانوا ما معقول. السنسيشن از فيري ريل، خاصه وقتها يصير في شويه اقواس وانفجارات. ما هيك بدها يعني exactly. يعني قلنا انه بينعاز فور جيمرز فور كومبوزرز، وعن جد بيعطيك a new way to listen to music. I love it. يعني this is the first time يلي بستعمل هيك شيء بيعطيك sensation. عادة نحن we go more على speakers و subs و that kind of feel. But this is really new and really nice. بنصحكم فيها. طيب لكن خلينا هلا حنقطع اخر فقره اللي هي عاده بعملها، اللي هي فقره تقييم خليل. بس اليوم حناخذ تقييم جي للوجر ايدج. لكن جي نحن بنعطي تقييم بثلاث قصص: بالتصميم، بسهوله الاستعمال، وبالسعر. لكن التصميم دائما بنحطه هون وبنعطي علامه على 10. على التصميم انا رح اعطيها an easy 8 على 8 على 10. very solid يعني 8 مرتاح. حتى في اقول 9 بس انه لانه الديزاين كتير حلو وكتير مزوق
وهذا اللون الكوبر مع الاسود از فيري ترندي والديزاين از سوبر. لكن 8/10 بسهولة الاستعمال اللي هي كثير هين سهولة الاستعمال 10/10 لانه اليوم ما في حدا انا ما بحياتي عاطي 10/10 لانه يعني ما في حدا ما عنده تليفون ما في يستعملها. انا كنت كثير عاطلين هم الكونكتيفيتي تبع البلوتوث وهيك، بس شفت انه كثير هين الكبسه واضحه من برا، حد الاون اوف في كبسه البلوتوث يعني ما فيني معاطيها 10. اذا اي حدا ولد من عمره 8-9 سنين وبتطالع يعني لعمرك 80 سنه رح تعرف تعمل الكونكتيفيتي. يعني هلا بيجي السعر اهم شيء، وبالسعر حقول لك قد ايه حقها. هيدي حقها $119 فور وات ات از والسنسيشن اللي عم تعطيك. بتصور سعرها از فيري فير. رح اعطيها 8 كمان على السعر. كمان 8 كمان على السعر. جنرس اكثر مني بالنقط. 8/10 للسعر. بس مضبوط انه $120 اذا بتشوف الديزاين بس از ا جيفت حتى it is a very affordable gift وبتعطي سنسيشن كتير حلو لجيمرز ام لميوزيشنز ام لاي حدا عباله ياخذ هالسنسيشن تبع كونسرت بس ات هوم. لكن اميزنج وشفتها اتس ستوردي ويعني قويه بتضاين بقى واحد هديه حلوه كثير. اما واحد تياخذ هالفيل، اما الجيمرز تيكون يغيروا الاكسبيرينس تبع كل الجيمنج تبعه. اليوم تعرف في عندك PUBG فورتنايت كل هالالعاب اكيد هيدي بتخليك تحس باللعبه زياده. والباكجينج كثير مرتب، هذا كمان شيء كثير مهم انه هو كومبليت باكجز فيري نايس ويل دان. وعلى كل حال هيدي هديه من ارابيا انبوكسينج لك تاخذها معك على البيت. هلا رح يتخانقوا عليها بالبيت لانه ماي بويز ار جيمرز. لكن خلص فضي على ركبي. ميرسي كتير جي لانه كنت اول ضيف لنا بارابيا انبوكسينج. مثل العاده بنذكركم انه اعملوا سبسكرايب شير لايك، وشفتوا على كل حال حطينا لكم لينكات للانستغرام الفيسبوك وتويتر تبع جي. يعني عن جد اذا بعد مش ملاحقينه لاحقوه لانه من احلى موسيقى ومن احلى تخريج يعني عن جد. وان شاء الله تحبوا ايمورتال وان شاء الله تحبوا ايمورتال اللي عم تسمعوها كمان كورتسي اوف جي ووايكليف جون. ميرسي كتير لانه حضرتونا وبنشوفكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. ميرسي كتير جي. ميرسي خليل. ثانك يو.